تنزل الآيات من الله عز وجل لتغير مسار الإنسان وتخرجه من الظلمات إلى النور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد الهادي الأمين، عليه أفضل صلاة وأتم تسليم. إن من نعم الله عز وجل العظيمة على هذا الإنسان أن منحه الله عز وجل العقل، ومنحه هذا القلب الذي يتميز المسلم به أنه يفكر به ويطلقه في هذا الكون العظيم وفي آيات الله عز وجل العظيمة. هذه الآيات التي هي شاهد على وحدانية الله عز وجل، الواحد الأحد، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إن الله عز وجل قد ذم أولئك الذين لا يحركون عقولهم ولا يشعرون بقلوبهم ولا يتفكرون في آيات الله، فقال تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لماذا يا ربي؟ قال: لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام أولئك هم الظالمون. نعم أيها الأحباب، إن التفكر في آيات الله عز وجل نعمة عظيمة، وأعظم التفكر هو في كتاب الله عز وجل الذي أنزله الله عز وجل معجزة على عباده، الذي أخرج الله عز وجل به الناس من الظلمات إلى النور. لقد أنزل الله عز وجل هذا الكتاب فأصبح نورا يهتدي به أولئك الموفقون الذين هداهم الله عز وجل وتدبروا في آيات الله عز وجل، الذي قال الله عز وجل عليه: كتاب أنزلناه إليك مبارك أنزل من عند الله عز وجل. فليس كمثل الكتب التي كتبت على هذه الأرض، وإنما أنزله الله عز وجل بحكمته ورحمته رحمة للعالمين. أنزلناه إليك مبارك. لماذا يا ربي؟ لماذا أنزل هذا الكتاب؟ قال: ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. من أراد السعادة، من أراد البركة في نفسه، في ماله، في أهله، في رزقه، في حياته، في آخرته، فعليه بتدبر القرآن والوقوف مع هذا الكتاب الذي قال الله عز وجل عنه: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. في آية هذا الكتاب الذي هو نور وهداية لمن وقف معه، يقف الحبيب صلى الله عليه وسلم ويقوم يناجي ربه في ليلة عظيمة مهيبة، فيكرر عليه الصلاة والسلام آية يكررها عليه الصلاة والسلام ويبكي بأبي وأمي هو عليه الصلاة والسلام. بأي قلب عاش محمد صلى الله عليه وسلم مع هذا القرآن، والذي نحتاج أن نعيشه في زمننا هذا، الذي أصبح تلاوتنا للقرآن مجرد عبور من غير تدبر، من غير تأن، من غير تفكر لآيات الله عز وجل، التي لو أنزلت على جبال لرأيتها متصدعة من خشية الله عز وجل.
إننا أيها الأحباب نحتاج أن نقف مع كتاب الله عز وجل نتدبر آياته. كان عليه الصلاة والسلام يقرأ آيات الله عز وجل فلا يمر على آية عذاب إلا ويستعيذ الله عز وجل من النار ومن أهلها، ولا يمر بآية رحمة إلا ويسأل الله عز وجل من رحماته، ولا يمر بآيات تعظيم لله إلا عظم الله. ذلكم أيها المسلمون هو التدبر، ذلكم هو الذي نحتاجه أن نعيش مع القرآن بعقولنا وبقلوبنا وبأجسادنا لكي نعيش حياة سعيدة. إن من عاش حياة التدبر مع القرآن زاد إيمانه وارتفع يقينه واهدأ قلبه واطمأنت نفسه. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نريد أن نعيش أيها الأحباب مع القرآن تدبرا وتمعنا في آيات الله عز وجل. هنيئا لمن عاش مع القرآن فقرأ آية فدمعت عينه خشية من الله عز وجل، ليظله الله عز وجل في ظله يوم لا ظل إلا ظله سبحانه وتعالى. هذا الذي نريد أن نعيش مع القرآن. كان الصحب رضوان الله عليهم والسلف الصالح لا يمرون بآيات إلا ويقرؤونها ويتدبرونها ويعملون بها. تنزل الآيات من الله عز وجل لتغير مسار الإنسان وتخرجه من الظلمات إلى النور. فهي دعوة أحبابي إلى أن نعيش مع القرآن بقلوبنا بعقولنا ليس بألسنتنا فقط، لنعيش الحياة الطيبة والحياة الهانئة ويزيد إيماننا وتطمئن حياتنا وآخرتنا. أسأل الله تعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا. صلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.